يا من ترائي الحشد جهرا فكيف حالك قل في الخلاء، يا من تهاب الناس وتشقى مثلك عبدا يودع للفناء. خف من الله تنل رضاه واذذل له تعش في رخائي. عجبت الأمر وأنت كهل فلما التصاب والتصرف بغباء. وأسفاه على دنياك التي تبكر دابا لها بشقاء. رغت تحيلا للرزق حاب ولا سعيك شتى هباء في هباء. ومن رزقك ما ظننت بحيلة، ومن رزق خص بثراء وبناء. لعمري لئن عمرت كنوح وأنزلت سبائك الذهب من السماء. وقدر الله أن يقتر رزقك فوالله لتشقى ولن تنعم بهنائي، فوالله لتشقى ولن تنعم بهنائي.